يرحم لكم الوالدين، اللي بغى يصوب ورقته في اسبانيا وباغي يجلس فيها ويعيش فيها، سواء جا فيزا وبغى يبقى حارك فيها ولا جاب شي بلاد وبغى يبقى في اسبانيا، راك ما تحتاج حتى شي مكتب باش تصوب ورقاتك، ما تحتاج حتى شي واحد، وانا اتحمل جميع مسؤوليتي، لا انا لا غيري، باش تصوب ورقاتك. سهلة مهله باش تصوب ورقاتك. غتجلس في اسبانيا، غادي دير شهادة السكنة، وعندك يقولبوك يديروا لك الباخه يحيدوها لك، غدير البروفات بحالك بحال عباد الله كاملين، ديال الطبيب، ديال البنكه، ديال المرض، ديال هذه وهذه وهذه، الله يشافي الجميع. ومن غتسالي عامين كاين جوج قوانين، يا ال arraigo socioformativo غتسجل في مدرسه وتدفع ورقاتك محاميه، اي محامي غيدفع لك ورقاتك، هي ال arraigo laboral غتدبر promesse d'embauche، سواء وعد العمل ولا contrat طبعا ولا contrat الخدمة، وتدفع ورقاتك. سهلة ماهله، ما تحتاج حتى شي واحد. يعني اللي باغي يبقى في اسبانيا ما كانش واش غيدخل عندي ويقول لي انا باغي نصوب، وما غنخدم لكش اخويا، لانك انت باغي تجلس تما ما غتحتاجنيش، انت غادي دير كل شيء لراسك. وصلت على النبي، ما تحتاج حتى شي واحد من غير في الاخر ملي تبغي تدفع غتمشي عند محامي يدفع لك. وصلت على النبي، استهلك بلا ما تهلك، partager ثم partager، عاجل ثم عاجل. اللي بغى يصاوب ورقته في اسبانيا، سواء جا فيزا ولا حراق ولا في بوطي ولا كاين شي بلاد وبغى يجلس فيها، ما كتحتاج حتى شي واحد، غير جلس تما. راه اللايفات في تيك توك راه حدث ولا حرج، راه اللي دخل كيشعل الكاميرا، المعلومات موجودة، وصلت على النبي. تحياتي، واللي بغى ها مرحبا. ماشي شي زعما شي طريقه غير قانونية، لا قانونية. يعني اللي كان باغي يجي فيزا وما باغيش يبقى، يعني مثلا باغي يدير nomade visa، الناس اللي عندهم مشاريع وعندهم دخل كبير ممكن يستافدوا من اقامه 3 سنوات، الناس ال propia cuenta، الناس اللي باغا دير المشروع ديالها، الناس ديال residencia no lucrativa واللي باغي يضرب ويهرب، الناس ديال residencia ديال formación، وزيد وزيد وزيد، مجموعة من الاقامات رانا خدامين فيهم ورانا كنجاوبوكم. راه الاف الرسائل، اقسم بالله بنهار حطيت الفيديو وانا كنجاوب، انا و l'équipe ديالي كاملين، ومازال ما ساليناش. الواتساب عامر، الايميل عامر، كلشي عامر. راه حنا كنخدموا service، ماشي كنبيعوا بيضة هاك خلصني الله يعاون، لا service. واحد ملي كيدخل عندك خصك تفهمه وخصك تشرح له وخصو حتى يوافق على les conditions ونوافقوا على شنو غادي يدير، عاد كنبداو معاه. ماشي كور وعطي العور، كيتسحبكم راه هادشي غاجي ودخل بنادم. راه كنشرحوا للناس، راه خصنا نهضروا معاهم بادب وسلاسه وبشاشه وكنشرحوا لهم، واللي بغى يقضي الغرض مرحبا به، راه هادشي اللي كاين. وتحياتي للجميع، راه حنا موجودين دائما وابدا، بن سليمان، لشبوه، بيلباو، بلجيكا، المكاتب ديالنا موجودة و contre على العديان. وتحياتي للجميع، وكل شيء غيمشي وكل شيء غيصوب. السلام عليكم.